diabète vie, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا كامل ملاح وتكون صحتكم مليحة. Alors اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo. Enfin قدرت نفيلمي une nouvelle vidéo. Donc Inch'Allah تكون تعجبكم. إذا عجبتكم n'hésitez pas à partager, à liker. المرض الجديد اللي اكتشفته هو التهاب الغدة الدرقية أو خمول الغدة الدرقية اللي حاب يقول لا تيرويد تاعي لا غلاند تيرويديان تاعي elle fonctionne pas bien يعني حاب يقول ما ديرش الدور تاعها في الجسم. والمرض تاعي يعني اسمه لا مالادي داشيموتو. كاين بزاف اللي يجيهم مشكل في الغده الدرقيه لكن ما يجيش عندهم لو غواتر هذايا يعني سي اون ماس او اون هايبرتروفي دونك نحسو هنايا اون باس ولا حاجه تكون يابسه هنا وتجي شويه منفخه. كيفاش اكتشفت لا مالادي داشيموتو؟ كنا 27 ديسمبر 2020 لو 27 ديسمبر 2020. هذاك النهار كنت في الدار العشيه درت اون اكتيفيتي فيزيك درت كلكو زيكسيرسيس فيزيك على لا ميزون درت يعني حصه رياضيه صغيره في الدار. مور ما كملت الحصه الرياضيه تاعي جافي سونتي اون دولور في رقبتي. En fait, je me suis dit peut-être c'est rien parce que درت les efforts peut-être normal. En fait, في الليل كامل لا دولور قوات. غير مسيت الرقبه تاعي لقيت روحي بلاني منفخه ولقيت بلي لو كوتي دغوا راهو منفخ بارابور لو كوتي غوش اي يافي اون ماس يافي هنا حاجه يابسه. كوم توجور بيان سور رحت عند بابا سقسيتو قلت له شوف au début quand il a touché قال لي non je vois pas la différence ما كي دار هكا زوج يديه بيان قال لي oui effectivement il y a quelque chose كاينه حاجه كاينه اون باس. Le lendemain matin j'ai contacté mon endocrino قالت لي جوزي ليا دونك رحت ليها دارت لي ايكوغرافي لقات بلي لا تيرويد تاعي الغده الدرقيه معمرها بدي نودول يعني لحمات هكا صغيورين ولقاتها سورتو لو كوتي دغوا اللي كان معمر. دونك عطات لي دي زاناليز افير قالت لي نعطيك ديري لي زاناليز عطات لي درت لا تي اس اش وعطات لي درت لي زونتي تي بي او اي لي زونتي تي جي. هادوما لي زونتي تي بي او لي زونتي تي جي نعرفوا بهم اسكو هذه اما نوع اسكو افكتيفمون سي هاشيموتو باسكو باش تعرفوا باللي الغده الدرقيه تلتهب بصح ماشي قاعد تجيهم هاشيموتو. دونك هي عطات لي هذا باش نعرفوا سي فريمون هاشيموتو او نو. دونك بيان سور سيتي ان جودي يجوني انايا الحكايات كو سوا لو ديابيت ولا لاشيموتو طيحوا لي غير مع الويكاند. دونك جو بوفي ريان فير لو فوندردي سنيت حتى السامدي باش درت لي زاناليز تاعي ومن بعد خرجوا ديمانش. كي خرجوا ديمانش حليتهم قريتهم ديك جي في بلي شفت بلي كاينه حاجه طالعه ماهيش نورمال عرفت بلي هي كاك شوز كي كلوش. دونك رحت عاودت وليت عند لوندوكرينو تاعي دخلت لعندها شافتهم قالت لي effectivement c'est l'Hashimoto sachant que كنت رحت عندها 2 jours avant كنت رحت عندها lundi et كان دارت لي la consultation pour le diabète وما قالت لي on avait parlé de la thyroïde قالت لي est-ce que عندك un problème قلت لها non قالت لي tu es sûre قلت لها oui jamais قالت لي خلاص خلي dans 3 mois نديرو لو تيست تاع la Hashimoto donc la thyroïde. ما هي الأعراض اللي كنت نحس بها؟ يعني بكل صراحة الأعراض ما كنت نحس بحتى حاجة. كانوا كاينين حاجات كانوا مقلقيني هذيك اون سيغتان بيريود باردون بصح ما كانش على بالي بلي عندهم علاقة مع الغدة الدرقية. باغ اكزومبل اون سيغتان بيريود ما كنتش نقدر نرقد جافي ان بروبليم دانسومنيتي حتى نجيب 2-3 تاع الصباح وساشون كو نوض بكري نوض 6-7 quoi encore j'avais de très fortes douleurs articulaires. كان عندي اوجاع في لي ارتيكولاسيون تاوعي سورتو بين صباعتيا ويديا كانوا غونفلي. سينو اعراض واحد اخرين ما كانوش كاينين عندي ما كنتش فايقه. كنت نتقلق شويه نتقلق شويه بزاف يعني على والو نتقلق اي سورتو كنت نحس روحي انغواسي. هادوك هاد لي سيمبتوم هاد الاعراض انا ما كنتش حاسه لهم جو كنت نعيشهم وانا ماشي جايبه خبر حتى فقت. وقالت لي الميدسان تاعي كو فوالا اسكو بتسقسيني اسكو كان عندك هكذا كنت نقولها وي دونك تماك باش فقت باللي هذه هي الغده الدرقيه اللي كان دايرت لي هكذا.
ما هي ردة الفعل تاعك؟ يعني بكل صراحة ردة الفعل تاعي جيتي شوكي، دقت لي بكيت كما ككل انسان يجيه حاجه هكذا، يكتشف بلي عنده مرض يبكي، باسكو البكاء يفو سافوار كو كاين بكي و سي اون رياكسيون نورمال. يعني ميم سي نكونوا متقبلين ولا بالنا بلي هذه الحاجه تاع ربي ونكونوا تكون عندنا فورت بيرسوناليتي ولا مي نقعدوا يعني en quelque sorte نقدروا نولوا فابل في دي بيريود كيما هادوما. دونك كي سمعت جاتني حاجه صعيبه، ومن بعد ديك دخلت حطيت لكم لو بوست قلت لكم فوالا جي ديكوفير ما troisième maladie auto-immune. بزاف بعثوا لي لي ميساج كو جو فو ريميرسي كامل، لي كومونتير تاعكم كامل تانيت ميرسي انورميمون لي غراس ا فو يعني ما حسيت هذيك لا دولور، وقفتوا معايا يعني وشجعتوني، وشفت بلي بزاف فيكم اللي عندهم البروبليم هذا تاع لاشيموتو، دونك ما حسيتش روحي وحدي، وعطيتوني القوه وعطيتوني انكور بلوس دو كوراج. با جو فو ريميرسي انورميمون. فوالا لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله تكون عجبتكم. ان شاء الله نعاود لكم افيك اي نوفال فيديو اللي نهضروا فيها اون ديتاي على لا مالادي داشيموتو، وين راح نفهمكم وشنو هي وشنو هما الاعراض تاعها. اتهلاو في روحكم وما تنساوش احنا حلوين.